العيد فرحة، والعيد لمة، والعيد ريحة الشوا في الدار وضحكة الأولاد وهما يجريوا برا الخروف. بصح في هذا العام ولا العيد عند بزاف عائلات هم كبير قبل ما يكون فرحة. الأسعار طلعت بطريقة تخوف، والكبش ولا يحتاج له عام باش يقدر الواحد يشريه. وكاين رجال من شدة القهر يباتوا ما يرقدوش غير يفكروا كيفاه يفرحوا ولادهم وما يبانوش عاجزين قدام عائلاتهم. والمشكل مش غير في السومة، المشكل كي تولي المنافسة بين الناس. فلان شرا كبش كبير، اختي ذبحت زوج، انت واش راك تستنى؟ ناس كامل شرات. هنا يبدا الضغط على الرجل المسكين اللي يمكن راهو اصلا غرق في الكريدي، الكرام، مصروف الدار، الدواء، القراية والفواتير. الزوجة العاقلة اليوم ماشي اللي تزيد تشعل النار في قلب راجلها، بصح اللي توقف معاه وتفهم الظروف. الرجولة ماشي غير في شراء خروف غالي. المرأة الأصيلة ما تقيسش قيمة راجلها بالكيلو تاع اللحم ولا بحجم الكبش. كاين رجال يبيعوا حوايجهم، يسلفوا ويدخلوا في ديون ثقيلة غير باش ما يسمعوش كلمة جارحة من الزوجة ولا من العائلة. وبعد العيد يلقاو رواحهم شهور وعام وهما يخلصوا في الدين، والدار تولي كلها توتر ومشاكل. وش الفايدة من خروف في الدار والدار عامرة بالقلقة؟ وش الفايدة من أضحية تشريها بالضغط والقهر والدين والكريدي وانت ماكش قادر حتى تخلص ضرورياتك؟ ربي سبحانه ما يحبش هك العبادو. الدين راهو رحمة وماشي استعراض. واللي ما قدرش على الأضحية ماشي عيب ولا حرام، العيب هو الإنسان يضر روحه ويكسر ظهره غير باش يرضي الناس، لأنه قبل هذا كل أضحية هي هدية لربي سبحانه. المرأة اللي تحب راجلها بالصح تقول له الله غالب، نديرو على قدنا، نشريو شوي لحم، نفرحوا الذراري وخلاص، المهم نكونوا ملمومين وفرحانين. هذه الكلمات عندها قيمة كبيرة بالنسبة للرجل، تخفف عليه حمل ثقيل وتحسوا باللي عنده شريكة حياة ماشي إنسانة تزيد له الهم فوق الهم. وكاين عائلات اليوم أولوياتهم تبدلت، كاين اللي مريض، كاين اللي عنده كرا، كاين اللي يقري ولاده، كاين اللي مازال يخلص في الدين. العقل والحكمة يقولوا حافظ على استقرار دارك قبل المظاهر. حتى الولاد الصغار لازم نربيوهم على القناعة ماشي على المقارنة. ماشي كل عيد لازم يكون نفس الشيء، والرزق بيد ربي، اليوم تضيق وغدوة يفرجها ربي. كاين نقطة مهمة بزاف، بعض النساء يسمعوا للأسف لكلام الناس أكثر من ظروف أزواجهم. وحدة تقول لها واش مشراشة، تروح الأخرى دير المشاكل في الدار، مع أنه الناس ما راهمش حاسين بالضغط اللي يعيشه الزوج ولا بالسهر والتعب اللي راه يفوت عليه باش يوفر لقمة عيش نظيفة لعائلته. الزوجة الواعية ستر راجلها، تسنده وتخفف عليه، مش تقارنوا بالناس. كل دار وعندها ظروفها، كل إنسان ورزقه. العيد الحقيقي مشي في الخروف الكبير، العيد الحقيقي في الرحمة، في اللمة، في القلوب الصافية، في راحة البال. كاين ناس ذبحوا أضحية وقلوبهم مكسورة من الديون، وكاين ناس شراو كيلو لحم وفرحانين بيه ومتهنيين. وفي الأخير إذا كان زوجك راهو يجري ويتعب ويحاول يوفر على قد استطاعته، قدري هذا الشيء. كلمة طيبة منك تساوي عنده الدنيا وما فيها. قولي له ربي بارك فيك، المهم صحتك وراحتك. صدقيني الرجل اللي يلقى المرأة واقفة معاه في الضيق عمره ما ينساها. وصلى الله على محمد وسلم عليه تسليما.